عاش تجار وزبناء سوق القريعة عشية أمس الخميس الرعب والهلع الشديد عقب قيام عصابة ملقبة بأولاد داود مدججة بالأسلحة البيضاء بالهجوم على محل تجاري متخصص في بيع الأحذية الرياضية وشرمل صاحبه في مشهد وصف بالخطير والمروع. وحسب مصدر شوف تيفي فإن صاحب المحل وهو مهاجر بالديار الإيطالية تفاجأ بأفراد العصابة المكونة من 4 أفراد من بينهم فتى وهم يقومون بالهجوم عليه وطعنه في مناطق مختلفة من جسده قبل سرقة مبلغ مالي مهما كانت مخبأة في مكان خاص. وأكد المصدر ذاته أن أفراد العصابة فروا من سوق القريعة أمام أنظار المتواجدين باعين المكان الذين لم يحركوا ساكنا نظرا لعلمهم بخطورتهم بينما تم نقل الضحية إلى المستشفى لتلقي العلاجات الضرورية عقب إصابته بجروح خطيرة على مستوى اليد والرأس. وأوضح ذات المصدر أن الضحية تقدم بشكاية للمصالح الأمنية التي فتحت تحقيقا للكشف عن ظروف وملابسات الواقعة. لا تنسى الاشتراك لكي يصلك كل جديد.